Bonjour mes élèves. Aujourd'hui, on va voir le cours de la conjugaison des verbes du troisième groupe au présent de l'indicatif. تصريف أفعال المجموعة الثالثة. عندنا المجموعة الثالثة تصريفها ديما نلقاو فيه إشكال. السؤال اللي يبقى مطروح كيفاه راح نقدروا نحفظوا تصريف هذه الأفعال بسهولة؟ باسكو هي كما نعرفوا باللي أفعال المجموعة الثالثة هي أفعال مخلطة ليس لها نهاية محددة. هي لا تنتمي إلى المجموعة الأولى ولا تنتمي إلى المجموعة الثانية، ما عندهاش نهاية محددة. يعني ماشي ديما تخلص بالأو ار، ماشي ديما تخلص بالار او، ماشي ديما يخلصوا بالاي ار، ماشي ديما تخلص بالواغ. فيها مجموعة من الأفعال مخلطين، فيها لا تيرمينيزون هادي وهادي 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 وبزاف. كاين تاني لو فيرب الي نصنفوه في أفعال المجموعة الثالثة مالغري هو يخلص بالاو ار. نهاية أفعال هذه المجموعة تكون إما RE OIR WAR IR OIRE WAR. ونعلم أيضا أن تصريف هذه المجموعة غير منتظم. Ce sont des verbes irréguliers. باسكو على حتى غير منتظم باسكو ليست هناك قاعدة محددة من أجل تصريفهم. غير منتظم يعني أنه خلال تصريفهم سيتغير شكلهم كليا، ولا نملك ديتيرمينيزون يعني نهايات محددة لهم. ما راحش نحطوا قاعدة باللي توجور لي فيرب هادو نتاع التخوازيام جروب راح يخلصوا بالاس. نو، عندنا ديتيرمينيزون ديفيرونت يعني نهايات مختلفة. ولأنه تصريفهم هذا غير منتظم راح نقسمهم لكم أنواع هذه الأفعال إلى مجموعات من أجل تسهيل عملية حفظهم، باش نسهلوا علينا عملية الحفظ. المجموعة الأولى قسمتها لكم لي فيرب اللي يخلصوا بالدي ار او د. par exemple le verbe apprendre, comprendre, répondre, prendre, attendre, descendre. هادو في 6 يخلصوا بالدي ار او وراح يشتركوا في نفس التصريف. وش معناها؟ معناتها لي تيرمينيزون تاعهم راح يكون نفسه. La terminaison de ces verbes au présent c'est s, s, d, ons, oz, ont. نشوفوا المثال comprendre. L'exemple du verbe comprendre au présent. Je comprends. Tu comprends. Il ou elle comprend. Nous comprenons. Vous comprenez. Il ou elle comprennent. هاي هنا لا تيرمينيزون تاعو يخلص بالاس اس دي او ان اس او زد او ان تي. راح نزيدو نشوفوا افعال المجموعه الثانيه اللي قسمتها لكم. كنت قسمتكم بلي المجموعه الاولى اللي فيها مجموعه افعال دو تخوازيام جروب اللي يخلصوا بالدي ار او. كاين افعال معينين قلت لكم باللي هما comprendre apprendre اللي يخلصوا بالدي ار او كل لاحظنا باللي عندهم تصريف نفسه، يعني نفس التصريف. المجموعة الثانية هذه راح نقسمها لكم باش تسهل عليكم تصريف، وهما فعلين pouvoir et vouloir الأكثر استعمالا في حياتنا اليومية. لاحظنا باللي عندهم نفس التصريف في الحاضر في le présent. La terminaison de ces deux verbes au présent c'est e, ons, oz, ont. Par exemple, le verbe vouloir. Je veux, tu veux, il ou elle veut, nous voulons, vous voulez, il ou elle veulent. Le verbe
pouvoir. Je peux, tu peux, il ou elle peut, nous pouvons, vous pouvez, il ou elle peuvent. لاحظنا بلي عندهم نفس terminaison. نروحو درك في المجموعة الثالثة اللي درتها لكم اللي فيها فعلين آخرين اللي هما devoir et voir. هادو تاني أكثر استعمالا في حياتنا اليومية. لاحظنا بلي عندهم نفس التصريف في le présent. La terminaison de ces deux verbes au présent de l'indicatif, c'est wa, ons, oz, ont. Par exemple, le verbe voir. Je vois, tu vois, il ou elle voit, nous voyons, vous voyez, il ou elle voit. كاين أفعال أخرى من المجموعة الثالثة ما عندهمش تصريف معين كيما savoir, faire, dire, lire, croire. ما نقدروش نقولوا بلي عندهم قاعدة معينة يتصرفوا عليها. une remarque. بعض الأفعال التي تنتهي بال er تعتبر من أفعال المجموعة الثالثة لأنه عند تصريفها يتغير الجزء الأصلي للكلمة يتغير شكلهم كلياً. Par exemple, le verbe dormir, sortir, venir, devenir, courir et partir. هادو أفعال يخلصوا بالإي آر نورمالمون يكونوا من أفعال مجموعة تانية ولكن لأنه عند تصريفهم راح يتغير لو تيرمينيزون نتاعهم راح يتغير الجزء الأصلي كل نتاعهم راح يصير تغير شونجمون كبير في الفعل من الأول للآخر. Par exemple, le verbe dormir راح يولي dort. Le verbe sortir راح يولي je sors. Le verbe venir راح يولي je viens. Tu viens. Et etc. Et c'est ça le cours d'aujourd'hui. نتمنى تكونوا استفدتوا منه. Et merci.